بسم الله الرحمن الرحيم. ناخذ دائما مع الدروس ديال الثالثه اعدادي. الان مع الدرس ديال لي بويسونس ناخذ لي زيكزيرسيس 1 2 et 3 لا باج 28. دونك هذه لا بروميير سيونس. الوغ نمشيو نتعرفوا على كل تمرين. بالنسبه للتمرين الاول كالكولي، دونك اون l'expression الاولى sous forme d'une puissance de base moins 7 et d'exposant 3. Donc par définition كل التمرين غادي نتعاملوا معاه بالتعريف ديال لي بويسونس. Donc moins 7 puissance 3, c'est-à-dire on va écrire moins 7 ou bien on va multiplier moins 7 3 fois. Voilà. Donc le résultat va être négatif parce que on a 3 facteurs négatifs, ou 3 c'est un nombre impair. 7 fois 7 fois 7 c'est 343. Alors, بالنسبة ل 0,5 puissance 4, la même chose نطبقوا عليه التعريف. يعني غادي نكتبوا on va multiplier 0,5 la base 4 fois. وسي ميو هنا غادي تكون شويه لي كالكول، يعني غادي يعقدوا لنا شويه ليكريتور. الا فكرنا يمكن نكتبوا 0,5 sous forme d'une fraction 1 sur 2 le tout puissance 4. غتكون عندنا 1 sur 2 fois 1 sur 2 fois 1 sur 2 fois 1 sur 2. 1 fois 1 fois 1 fois 1 4 fois غتكون عندنا 1 et 2 fois 2 4 fois غتكون عندنا 2 puissance 4. وفي الاخر تعطينا 1 sur 2 puissance 4 c'est 2 fois 2 fois 2 fois 2 c'est 16. هنا خصنا نحطو 2 puissance 4 ماشي هي 2 fois 4 وإنما هي 2 fois 2 fois 2 fois 2. ملي كنبغيو نحسبوها ما نديروش 2 fois 4 parce que 2 fois 2 c'est 4, 4 fois 2 c'est 8, 8 fois 2 c'est 16. Alors بالنسبة ل 2017 puissance 1 donc égal à 2017. يعني نكتبوا 2017 مرة واحدة باسكو هنا نطبقوا هاد لو كا بارتيكولير a puissance 1 égal à toujours a. بالنسبة ل 2,016 puissance 0. دونك هنا ايضا ما غاديش نطبقوا عليه هاد لا ديفينيسيون ديال في لو كا او الا كان ليكسبوزون ديفيرون دو 0. هنا نطبقوا لا ريغل سويفونت ا puissance 0 est toujours égal à 1. هذه با كونفونسيون بالاتفاق ا كونديسيون تكون ا اي ديفيرون دو 0 باسكو 0 puissance 0 ما عندها حتى شي معنى في الرياضيات، يعني ماشي عدد. دونك لو ريزولتا سي 1 با ديفينيسيون ديال ليكسبوزون 0. moins 1 puissance le tout يعني حتى لو موان fois puissance 2019. donc كذلك نطبقوا عليها la définition. on va écrire moins 1 n fois, donc n facteur. le résultat غتكون négatif parce que 2019 est impair et 1 fois 1 fois 1 fois 1 2019 fois غتكون هي 1 كتبقى دائما 1 ماشي 2019. نمشيو الان 4 sur 3 le tout puissance moins 2. ايضا ليكسبوزون اللي هو نيجاتيف عنده تعريف خاص نذكر به. دونك التعريف ديال ليكسبوزون نيجاتيف a puissance moins n كيمكن لنا نكتبوها سو فورم دون فراكسيون. وهنا ضروري ناخذو 1 ولتحت كناخذو ليكس هاد البويسونس اللي عندنا، ولكن غادي يكون عندها ليكسبوزون ديالها يرجع بوزيتيف. دونك هذه العلاقه ما بين النيجاتيف والبوزيتيف كيكون عندنا سو فورم ديال لانفيرس المقابل. وكملاحظه او لا نتيجه كيمكن لنا نكتبوا a sur b في لو كا او الا كان عندنا لا باز سو فورم دين فراكسيون puissance n. دونك هنا لا داعي باش نستعملوا 1 مباشره، غادي نردو يكون ليكسبوزون بوزيتيف، ولكن لا باز غتولي لانفيرس يعني المقلوب. هذه عوض الا ما بغيناش نستعملو 1. وغالبا هذه احسن من كيكون عندنا لا باز فيه الفراكسيون، يعني كنستغناو على هاد 1 بلا ما نكتبو 1. الوغ هنا نطبقوها لا ميم شوز. دونك غادي يكون عندنا بويسونس لا باز ديال ليكسبوزون ديالها هو 2 يرجع بوزيتيف، ولكن لا باز غنديرو لها لانفيرس. et on calcule 3 sur 4 fois 3 sur 4, 3 fois 3 c'est 9,
et 4 fois 4 c'est 16. Alors نمشيو الآن l'exercice 2. A est un nombre réel non nul, écrire sous forme d'une seule puissance. يعني غادي نحولوا هاد لي زيكريتور لبويسونس واحد البويسونس، والبويسونس كتكون فيها فقط لا باز والاكسبوزون فقط. الوغ ناخذوا ليكريتور الاولى a puissance 6 fois a puissance 13. دونك كيفاش غنتعاملوا مع هاد ليكريتور؟ الوغ غنستحضروا la règle suivante. Si on a la multiplication de deux puissances de même base à condition qu'on a même base A, في هذا الكا كيمكن لنا نحولوها ل une seule puissance sous forme كيكون لا باز ديالها كيبقى A، ولكن l'exposant c'est la somme ou bien l'addition des deux exposants. فوالا هنا ما كنديروش A fois A، خصنا نحططو مزيان، دونك كنحولوها لهذا الشكل هذا. الوغ هنا غادي تكون عندنا A، عندنا ميم باز A والفوق نديرو 6 يعني في l'exposant 6 plus 13 وكتعطينا A puissance 19. La base هو A و l'exposant c'est 19. La même chose بالنسبة للآخرين، هنا غادي نديرها هنا مباشرة. دونك غتكون عندنا ميم باز، دونك غتكون لو ريزولتا فيها ميم باز. موان 5 بلس موان 2 سي موان 7. هنا لا ميم شوز غتكون عندنا A موان 4 بلس 12 سي بلس 8 ou bien 8. هنا عندنا 3 بويسونس، اوكي يعني كيمكن لنا نعمو لا ريغل ماشي صالحه فقط دو بويسونس، كيمكن لنا نعموها على بليزيور بويسونس. دونك هنا غتكون عندنا لا ميم باز A مي ليكسبوزون 7 بلس 2 سي 8 9 باردون 9 بلس موان 8 سي 1. وهذه كتساوي A الا بغينا نزيدو نبسطوها سي A، ولكن حنا خصنا نجاوبو على الكيسيون ديالنا، خص لو ريزولتا تكون سو فورم دين بويسونس يعني باز و اكسبوزون. La même chose ici, on a 4 puissances de même base, donc on a une seule base de même base, les A. On additionne les exposants. Moins 3 plus 6 plus 3 plus moins 6. Car moins 3 plus 3 c'est 0, 6 plus moins 6 c'est 0. Alors le résultat est 0. Donc A puissance 0, هذه كتساوي 1 égal à 1، ولكن حنا عندنا بغينا نكتبوا لو ريزولتا سو فورم دين بويسونس. الوغ نمشيو الان للدوزيام troisième exercice. Recopier et compléter chaque égalité. دونك عندنا فراغ دي بوانتيي هنا خصنا نملؤوهم. من كنشوفوا في هاد ليكريتور كتذكرنا بلا ريغل سويفونت. سي اون ا une puissance sous forme A puissance n le tout puissance m. هنا في الحقيقة هاد ليكريتور عندنا دو بويسونس، عندنا ليكريتور كلها سو فورم دين بويسونس ديكسبوزون m، ولا باز ديالها بدورها سو فورم دين نوتر بويسونس ديكسبوزون n، يعني عندنا بويسونس دون زين بويسونس. هنا كيمكن نحولوها سو فورم دين سول بويسونس، لا باز ديالها توجور a، ولكن ليكسبوزون ديالها سي لا مولتيبليكاسيون دي دو اكسبوزون n فوا m. ولا عندنا ان عندنا شي حساب ان و ام يعني كيكونوا معلومين، كيمكن لنا نوصلوا لي كالكول. الوغ هنا يعني هاد 18 هاد ليكسبوزون اللي هنا هي لا مولتيبليكاسيون ولا سي لو برودوي دو موان 6 اي سو نومبر اللي غنقلبوا عليه. يعني غتكون نقلبوا على واحد لو نومبر كون فا مولتيبليي بار موان 6 اي نو دون 18، يعني الشكل ديال ايكواسيون. يعني لو وضعنا هنا اكس، donc شنو هو le nombre x multiplié par moins 6 égale à 18. Bien sûr x c'est 18 sur moins 6, 18 sur moins 6 c'est moins 3. نجيو هنا هنا ايضا من كنشوفوا في هاد ليكريتور كتذكرنا بلا ريغل اللي شفناها قبل، لو برودوي دو deux puissances, la multiplication de deux puissances de même base n et m. Donc هنا غتكون عندنا a puissance n plus m. يعني هنا هاد le nombre l'exposant moins 3 c'est la somme de ce nombre avec et moins 3. Donc le nombre qu'on va ajouter à moins 3 وكيبقى دائما moins 3 bien sûr غادي يكون هو 0.
نرجعوا هنا دونك 4 بويسونس ان نمبر فوا 4 بويسونس موان 2 ايكال 1. ايضا ملي كنلاحظوا في هذا ليكريتور دائما كنستحضروا هاد لا ريغل هادي لو ريزولتا يكون سو فورم دين بويسونس، ولكن هنا ما عندناش بويسونس دو ميم باز مع 4. هنا الا فكرنا مزيان كيمكن لنا نحولوا هاد يمكن لنا نكتبوها سو فورم دو 4 بويسونس 0. الوغ غنتعاملوا مع هاد البويسونس ونخليو 1، يعني هاد 0 سي لا سوم دو موان 2 اي يعني هاد ليكسبوزون هاد باش تعطينا 0 بيان سور غتكون عندنا 2 بلس موان 2 ايكالا 0. نجيو هنا ايضا نفس الشيء كنلاحظوا عندنا لا ديفيزيون دو 2 بويسونس دو ميم باز. الوغ ايضا نستحضروا هاد لا ريغل a puissance n sur a puissance m. Ça nous donne une seule puissance de même base a, يعني ما غاديش نديرو a sur a, mais l'exposant غادي يكون la soustraction du premier exposant, la soustraction يعني تكون عندنا l'opération ديال soustraction، وتكون عندنا deuxième exposant اللي هو m، ونكملوا لي كالكول في لو كاو الا كانت n و m يعني معلومين. الوغ شنو هو لو نومبر؟ دونك هنا لا ميم شوز، يعني هاد لو 2 سي لو ريزولتا ديال لا سوستراكسيون دو موان 8، وهاد لو نومبر اللي غادي يكون عليه يعني غادي نكتبوها سو فورم دونك موان 8 موان ان نومبر نسميوه اكس بين ما لقيناه، ولي ريزولتا خصها تكون 2، يعني غتكون عندنا دائما سو فورم دين ايكواسيون. الواحد خصو يكون عارف كيفاش يحل لي زيكواسيون. الوغ الطريقه اننا كنخليو لي زانكوني المجاهيل في هاد الطرف، ونديو لي زانكوني اللي هو موان 8 نديوها لو دوزيام مومبر الطرف الاخر عند 2، ولكن اون شونجون سين نغيرو لو سين تولي بليس 8 من بعد ما كان عندنا موان 8. اون كالكول موان اكس ايكالا 10. الوغ اون ملتيبلي بار موان 1 و بيان مباشره اكس ايكالا يعني ما عندهاش الموان، هنا غنضيفو الموان تولي موان 10. الوغ اكس ديالنا هي موان، دونك هنا غتكون عندنا موان بويسونس موان 10، وكيمكن لك تحقق موان 8 خصنا نحطو هنا دونك موان 8 الا بغينا نتحققو موان ديال لا ريغل عاد ليكسبوزون اللي هو موان 8 موان 10 باردون. كاين اللي كيدير ليرور كيدير موان 8 موان 10، دونك موان ديال لا ريغل عاد ناخدو ليكسبوزون الثاني اللي يقدر يكون فيه موان دورو، ومن كنبغيو نحسبو موان 8 موان سي بليس يعني موان 8 بليس 10 كتبقى تعطي لنا 2. نجيو لهاد ليكريتور كنلاحظو سو فورم دي فراكسيون و لو نيميراتور ديالو سو فورم ديال لا ملتيبليكاسيون. الوغ هنا كيمكن لينا نتعاملو مع الفوق، كيمكن لينا نحولوها لسو فورم دون بويسونس. دونك غادي ناخد غير هاد ليكريتور اللي الفوق 2 puissance moins 4 fois 2 puissance هاد لو نومبر، كيمكن لينا نكتبوها سو فورم دو 2 puissance moins 4 plus un nombre sur نكتبو 2 puissance 5 égale 2 puissance moins 7. الوغ هنا غادي نطبقو هاد لا ريغل هادي لا ديفيزيون دو 2 puissance دو ميم باز، دونك يعني هاد الموان 7 le nombre moins 7 غادي يكون هو لو ريزولتا ديال لا سوستراكسيون ديال لو بروميير اكسبوزون اللي هو موان 4 بلس نسميو داك في داك الفراغ نملؤو اكس بين ما لقيناه موان لو دوزيام اكسبوزون اللي هو 5. الوغ ونحلو هاد ليكواسيون دونك موان 4 موان 5 سي موان 9، دونك غتبقى لينا اكس هنا، هاد موان 9 نديوها لو دوزيام مومبر غتولي موان 7 بلس 9. فوالا نتجاوزو شويه لي زيتاب المراحل. موان 7 بلس 2 سي بلس 9 سي بلس 2 او بيان 2. الوغ هنا غتكون عندنا 2 بويسونس 2. كيمكن لك ايضا تحقق من هاد لي كالكول. من نجيو هنا لا ميم شوز عندنا كنلاحظوا هنا عندنا 2 بويسونس، ولكن كنلاحظوا هنا هاد البويسونس سيت اون بويسونس دون اون بويسونس. الوغ كيمكن لنا نحولوها لإن سول بويسونس، يعني غترجع لينا هاد ليكريتور كلها كلها ترجع 7 puissance un nombre نسميوه x fois moins 3 fois 7 puissance moins 2 égale 7 puissance moins 14. alors هاد اصبحت لينا عندنا 2 puissance de même base. alors يعني هاد الموان 14 سي لا سوم دي دو exposants، يعني x fois moins 3
اللي هي moins 3x plus moins 2 c'est-à-dire moins 2 égale à moins 14. كنعاود هنا ماشي moins 2 انما في الاصل plus moins 2 باش plus moins كتعطينا الموان. الور نديو الموان 2 للطرف الاخر تبقى لنا x fois moins 3 اللي هي moins 3x moins 14 plus 2 لان ما غادي نجيبو هنا ترجع لنا plus 2 تعطينا ونحصلوا على moins 12. الور moins 3 fois x égale à moins 12 puisque عندي la multiplication donc x غادي نحصلوا عليها ب moins 12 sur moins 3. Moins 2 sur moins 3, ça nous donne 4. Alors, là, le nombre 4. Alors, pour l'écriture, donc, on a le nombre là, fois a, le tout puissance 3, l'écriture moins 27, a puissance un autre nombre. Alors هنا شنو هي لا ريغل ايضا اللي ممكن نستحضروا ممكن نشوفوا هاد ليكريتور كنذكروا هاد لا ريغل سويفونت دونك ا فوا بي لو تو بويسونس ان يعني الى عندنا واحد البويسونس ديكسبوزون ان ولا باز ديالها سو فورم دون ملتيبليكاسيون في هاد لوكا كيمكن لينا نحولوها لا ملتيبليكاسيون دو دو بويسونس. البويسونس الأولى هي هذا A puissance N fois B puissance N. فوالا هذه كتسمى لا ريغل دو ميم اكسبوزون ولكن درناها بالعكس يعني on a distribué l'exposant sur les deux facteurs de base يعني وزعنا هذا N على A حصلنا على A puissance n وزعناها ايضا على b حصلنا على b puissance n à condition تكون عندنا لا multiplication ماشي لاديسيون. الور هنا شنو هو هذا لو نومبر اللي وزعنا عليه 3 وعطانا موان 27 ووزعنا عليه وزعنا 3 على يعني وزعنا 3 على a 3 sur a وعطاتنا a puissance. دونك شنو هو هذا لو نومبر اللي غيكون هنا الا وزعنا 3 sur a بيان سور تحصلوا على a puissance 3. الان كيبقى شنو هو لو نومبر on va chercher un nombre qu'on va le multiplier 3 fois et on trouve moins 27. Donc un nombre, est-ce que c'est 2 donc هنا غتمشي تقلب تقدر تبقى تجرب الاعداد حتى تلقى un nombre اللي هو moins 27. ملاحظه هنا بويسك عندنا لو ريزولتا نيجاتيف يعني ضروري هنا غادي يكون عندنا un nombre نيجاتيف ضروري باسكو l'exposant impair. alors كيبقى لنا الان نقلبوا لو نومبر اللي عطانا 27 يعني الا كررناه 3 المرات 3 فوا باغ لا ملتيبليكاسيون. اسكو سي 2 كنجاوب 2 فوا 2 فوا 2 2 فوا 2 سي 4 4 فوا 2 سي 8 ما كتعطيناش 27. alors نمشيو نقلبوا نشوفوا في 3 3 فوا 3 فوا 3 3 فاكتور 3 فوا 3 سي 9 9 فوا 3 سي 27. alors لو نومبر pardon 27 alors le nombre اللي غادي يكون عندنا سي 3. نجيو هنا لا ميم شوز نطبقوا ايضا هاد لا ريغل. دونك شنو هما بويسك نلاحظوا هنا عندنا لا ملتيبليكاسيون يعني عندنا دو فاكتور 169 اي ا بويسونس 4 يعني هنا الا فكرنا نطبقوا هاد لا ريغل يعني غادي يكون عندنا دو فاكتور هنايا وزعنا 2 على لو بروميير على لو دوزيام فاكتور اللي غادي يكون هنا وعطانا ا بويسونس 4 دونك اكيد ما غاديش يكون ا غادي يكون ا بويسونس 2 باش تكون 2 فوا 2 تعطينا 4. هنا الان بنفس الطريقه كما درنا في هاد ليكريتور الاولى شنو هو لو نومبر اللي نوزعوا عليه 2 ويعطينا 169 يعني شنو هو لو نومبر اللي يعني نديروا لا ملتيبليكاسيون 2 فوا ويعطينا 169. اسكو سي 10 c'est non parce que 10 fois 10 nous donne 100. alors كنمشيو نقلبوا من نبقاو نقلبوا غنلقاوه سي 13 13 fois 13 c'est 169. alors هنا غتكون عندنا 13. فوالا بالنسبه لهاد لي 3 زيكزيرسيس. اون في لا فيديو الاخر نشوفوا لي زيكزيرسيس وحدين اخرين ونشير بانه يعني ما غاديش يمكن لي ناخذ لي زيكزيرسيس كلهم ديال الكتاب غناخذ فقط البعض اللي كنلاحظ بانهم مهمين واللي عنده شي تمرين ممكن نوضعوه في التعليق ونشير له الكوريكسيون ديالو يعني الحل ديالو.